examens pour la sculpture ديال la prémolaire كاينين جوج ديال الحوايج اللي ماشي بحال لا كانين و الانسيزيف. سي كو في الانسيزيف وفي الكانين ديما لا فاس فيستيبولير هي اللي كتكون بلو لارج. باغ كونطخ في لا بريمولير عندنا لا فيستيبولير اللي بلو فين، وعاد عندنا لا ميزيال كبيره لينغوال بحال لا فيستيبولير والديستال بحال الميزيال. تاني حاجه اللي ديفيرونت كو الانسيزيف ولا كانين، سي كو في الانسيزيف والكانين ديما كنبداو بلا فاز فيستيبولير هي اللي كنخدموا الاولى وكنبقاو غاديين فيستيبولير ميزيال لينغوال ديستال. باغ كونطخ في لا بريمولير كنبداو باللوكلوزال هي الاولى. دونك هنايا كناخذوا لا فاز فيستيبولير كنخليوها قدامنا وكنخدموا سوغ لا فاز اوكلوزال. جينيرالمون كتكون عندنا اون اوتور ديال 40 ملم. كنديروا واحد لو تراسي هنايا باش كنصاوبوا لا فاس اوكلوزال ديالنا. تو دابور كنرسموا كنديروا لو تراسي ديال لا ميديان ديال لي 40 ملم ديالنا. دونك عندنا لي 2 ملم هنايا، لي 2 سنتيمتر بلوتو ياك. في الانترسيكسيون ديال الوسط عندنا 2.5 دونك غنديروا 1.25 كنديروا تراسي ديال لا ميديان. في لا بارتي فيستيبولير ديال لا فاس اوكلوزال ديالنا كان خاصنا نديروا واحد لي بوينتي هنا باش نرسموا واحد لي تراسي. ديجا من لا ميديان في لو ميليو ديال لا ميديان كنحسبوا 14 ملم 14 ملم باش تجينا اون سوم ديال 28. ملي كنرسمو لي 28 كنهبطو من لا لين فيستيبولير كنهبطو ب 7 ملم. في دوك لي 7 ملم كنرسمو اون لين ديال 22 ملم من لا ميديان، دونك 11 ملم في 11 ملم. في لا لين اللي كتجي بيربونديكولار على لا ميديان في لا بارتي لينغوال كنديرو ان تراسي دو 15 ملم، دونك غتجينا 7.5 7.5. وهنا اون غيلي هاد لي تراسي كاملين، دونك غيجينا بحال هكا لا بارتي ديال 15 مع لا بارتي ديال لا 11 بلوتو 7.5 11 7.5 11 كيجينا شويه غادي هكا. وهنايا كنعاودو نسدو في لا بارتي فيستيبولير كيجينا هاد لو تراسي بحال هكا. اون فوا كنساليو لو تراسي ديالنا ديال لا فاس اوكلوزال كنبداو في لو ديغروسيساج ديال لا فيو اوكلوزال ديالنا دو تيل مانيير كو هنايا كنقطعو هاد لو تراسي حتى كنوصلو لي بارتي ديال لي سوك اللي خلينا فيهم هنايا 10 ملم في 10 ملم. ديجا باش يخرج لينا لو ديغروسيساج كوريكت كنديرو كنهبطو هاد لي تري حتى لا بارتي اللي عندنا بحال ديريكتومون نيشان لو سوكل باش ما نديفيوش على لا بارتي اللي خصنا نقطعو. دونك عندنا هاد لا لين هادي خاصها تهبط بحال هكا، هادي هي لا لين غنتبعو عليها في الديغروسيساج. هادي بيان سور غتمشي بحال هكا وكنديرو الديغروسيساج ديالنا. كما كتشوفوا اون فوا كنوصلوا لا لين اللي خاصنا نحبسوا فيها نقدروا نحيدوا الانسترومون اللي كنقطعوا به. انا جينيرالمون كنقطع بالغيكليت حيت كتكون بلو فين كو كوطو ابلاطر. كيكون عندنا هذاك لو تريانغل بارفي.
ابخي هذيك داك لو تراسي اللي درنا في لافي اوكلوزال كيولي عندنا سو فورم دو بحال ان تريانغل، ان سورت دو تريانغل هنايا الفوق، وهنايا كيجيو دوك لي لين. كنقطعو لا ديرنيير بارتي لانكوال، صافي. وهذه هي لا بارتي الاولى ديال لو ديغروسيساج ديال لافي اوكلوزال، كيولي لنا بحال هكا. ابخي لا فاز ديال الديغروسيساج كندوزو لا دوزيام فاز اللي هي لا سكولبتور. في لا دوزيام فاز اون ديليميت لا بارتي ديال لا كورون. لا كورون ديال اون بريمولير في لا سكولبتور كيكون فيها 26 ملم، دونك اون تراس لي 26 ملم ديالنا توت اولون ديال هاد لا بارتي من الجهه الكورونير ديالها. دونك لي 26 ملم ديالنا هما هادو، كنديرو 26 ملم اي اون تراس. بيان سور كل واحد ولا لا فاصون ديالو باش كيتراسي. تقدروا تحطوا الريغليت وتراسيو بلو كوتو راسير. صافي حتى كيتلقاو لينا لي لين كاملين ديال لا كورون. هنا لا فاز ديال سكولبتور فيها سورتو لي تراسي ديال لو ماركاج ديال لي بوين ديال لا كورون. عندنا نورمالمون 4 بوين اون فيستيبولير اللي هو هذا. عندنا لا فاس ميزيال فيستيبولير اي لا فاس لينغوال فيستيبولير، لا فاس ميزيال اي لا فاس ديستال بلوتو. وفي اللينغوال عاوتاني عندنا ميزيال اي ديستال. دونك في لا فيستيبولير خاصنا اون تراس لو ان تير اوكلوزال اون ميزيال. دونك لو ان تير من هنايا من لا بارتي اوكلوزال ديال لو ميزيال بلوتو من هنايا. ابري اون تراس لو ان كار اوكلوزال اون ديستال من هنا. ou en lingual on trace le 1 tiers occlusal en distal et le 1 quart occlusal en mésial. Donc كيف ما قلنا on trace en vestibulaire le 1 tiers occlusal en mésial اللي هو هذا en mésial en occlusal vestibulaire كيجينا le 1 tiers غتجي presque 6,5 وعندنا le 1 tiers غتجي 8,5 plutôt ou le 1 quart occlusal en distal غتجي 6,5. Une fois كنتراسيوهم en vestibulaire هنا وهنا كنتراسيوهم en lingual. عندنا ان بوين هنايا عندنا ان بوين هنايا. اون ريلي هادوك لي بوين كاملين. ديجا في الميزيال والديستال راه غتكون عندنا غتكون عندنا لا لين باينه بحال غادا طالعه شويه الجهه ديال الفيستيبولير. في الديستال وفي اللينغوال غتكون غادا كتهبط. في اللينغوال غنديرو لانترسيكسيون ما بين هاد لو بوين الاولاني وهاد لا ميديان اللي تراسينا في الاول كاع باش غتجينا بحال هكا بحال ان في مقلوب. ابري هنايا كنديرو لا ميم شوز كنطلعوه. بيان سور هادي كتعاوننا هاد لابارتي ديال الفيستيبولير باش كنديرو لو تراسي نيجان. وهنا كيكون عندنا بحال اون بارتي اللي خصنا نتاهي نديرو ليها ديغروسيساج. كنقطعو بيان سور خصنا نتبعو هاد لا لين اللي رسمنا هنا لي لين كاملين ديال لا كورون ونتبعو لا لين ميديان. فوا كنقطعو لا ديستال نقطعو لا ميزيال حتى هي. وعندكم تفوتوا هاد لا لين اللي رسمناها في الاول باش لا كورون تجي هي هذيك.
هكا كي تكون ابري لا فاز ديال ديغروسيساج ديال لا كورون. هنايا ها هو داك لو في انفيرسي، عندنا عاوتاني ان في انفيرسي اون لينغوال، باش هنايا كتكون عندنا بحال ان سوبور ديال لي دو كوسبيد، لا كوسبيد فيستيبولير و لا كوسبيد لينغوال.